ابن الروح القدس الإله الواحد أمين. نشكر ربنا اللي كمل علينا السنة بخير وجينا لآخر لقاء السنة دي. والسنة دي كانت عنوانها سنة الرحمة، وللأسف الشيطان سرق الفكرة من أغلبنا، ما ركزناش في عمل الرحمة. لكن هكمل على نفس المعنى السنة دي، لأن الحقيقة احنا محتاجين نعمل رحمة، عشان ليس رحمة لمن لم يعمل رحمة. لكن خدت شعار السنة دي من آية قايلها القديس بولس الرسول، اسمها امتحنوا أنفسكم. واشكر ربنا الخدام عملوا لكم هدية جميلة فيها الكارت اللي عليه الآية تحتفظوا بيه في الإنجيل كل يوم. يمكن قبل ما تقروا تفتكروا ان احنا محتاجين المعنى ده او التدريب ده. examine yourself، امتحن نفسك. وطبعا الفكرة تبدو بسيطة. ليه؟ انت تقدر تحكم على نفسك، ولو انت حقاني هتقدر تقول انت ماشي كويس ولا مش كويس. وده المعنى اللي هيقدمه لنا القديس بولس، بس في إصحاح، ما تزعلوش أنا اخترت إصحاح السنة دي شديد اللهجة شوي، مش أنا اللي كاتبه طبعا، لكن معناها إيه؟ لا، لازم نشد على نفسنا شوي. صحيح بنيجي على آخر السنة نقول ربنا يرحمنا ويسامحنا، بس الحقيقة مش بنتغير قوي، فأحيانا نحتاج نخاف شوي، نحتاج يتشد علينا شوي. تعالوا نقرأ الكلام اللي قاله بولس. هبتدي من قبل الإصحاح بآيتين. الكلام ده في كان كورنثوس الثانية، وبتوع كورنثوس دول تعبوه زي ما احنا تعبين ربنا كده. بقوا بيعندوا معاه في حاجات كتير، وهو أبوهم الروحي، وهو اللي ابتدى الخدمة هناك، ودخل عليهم تعاليم غريبة ومضاد غريبة وتنازلات كتيرة. وبعت الرسالة الأولى يعني استفادوا شوية ورجعوا يخيبوا تاني ويتدلعوا تاني. أم بعت الرسالة التانية إيه؟ يعني شدهم بقى. فبيقول ايه؟ انا خايف اجيلكم. هو راح لهم مرتين قبل كده، مرة قعد سنة ونص في الاول خالص، مذكورة في اعمال 18، ومرة تاني راح يصلح بعض المشاكل. فبيقول انا خايف، اخاف اذا جئت الا اجدكم كما اريد. بصوا الكلمة دي لو جت من المسيح، هو المسيح هو الراعي. انا خايف اجي الاقيكم مش زي ما انا كنت عاوز. اوجد منكم كما لا تريدون، وانتوا كمان ما تلاقونيش زي ما انتوا عاوزين. احنا عاوزين المسيح غافر الخطايا الرحيم اللي يدخلنا السما كده بقى، وايه يفوت كل اللخبطه. فبيقول انا مش عاوز اجي الاقيكم مش عاملين اللي انا عاوزه، ولا انتوا مستنيين مني اللي انتوا عاوزينه. ان توجد خصومات، ده الواقع بقى، ده المؤلم، ومحاسدات وسخطات وتحزبات ومذمات ونميمات وتكبرات وتشويشات. حط لستة من الخطايا اللي أظن إن هي مش في كورنثوس بس، هي شغالة لسه، بس يا عيني حرق دمه. طب امال ربنا يسوع يحس بإيه؟ زعلان قوي، لدرجة بيقول أن يذلني إلهي. يا حاسس انك مذلول. لما يكون ولادي المؤمنين فيهم الحاجات دي، ده ذل. كراعي بقى يتشبه بالمسيح، يقول ده ذل. انا الاقي ولادي بدل ما يتوبوا يبقوا قديسين يبقى فيهم الحاجات دي. يذلني إلهي عندكم إذا جئت أيضا، وأنوح على كثيرين من الذين أخطأوا من قبل ولم يتوبوا. زي حالتنا يعني، لسه بنغلط، لم يتوبوا عن النجاسة والزنا والعهارة التي فعلوها. تعالوا بقى نكمل الإصحاح اللي يهمنا. هذه المرة الثالثة آتي إليكم. فكرتني إن لما ربنا يسوع ادانا مثل الأرض والتينة، وقال ثالث سنة آجي أطلب ثمرا وإيه ولا أجد، اقطعها. لماذا تبطل الأرض؟ يعني محسوب علينا بني آدم لا مؤاخذة، بس ما بيجيبش نتيجة، ما بيجيبش ثمر. فقام
اللي بيشتغل في الأرض بقى شفع في الشجرة وقال له اتركها هذه السنة أيضا. فبيقول هذه المرة الثالثة آتي إليكم على فم شاهدين وثلاثة تقوم كل كلمة. يعني لو واحد أنا عرفت أنه بيغلط وتأكدت من 2 3 أنا مش هسكت. ده داخل دخلة جديدة قوي. انتوا ما شفتوش بقى الآباء الروحيين لما يكونوا سخنين وناشفين ويشدوا يبقوا مرعبين. قد سبقت فقلت وأسبق فأقول كما وأنا حاضر المرة الثانية، وأنا غايب دلوقتي أكتب للذين أخطأوا من قبل ولجميع الباقين أني إذا جئت أيضا لا أشفق. ده بعد تهديد. ده بيقول لهم أنا لو جيت ولقيت الغلط ده مكمل أنا مش هسكت. لأن هم كانوا بيقولوا بولس ده طيب عمال يفوت زي ما احنا ساعات نتعامل مع ربنا. طيب احنا عصبيين هيفوت هيفضل يفوت على طول. احنا بنقع في الإدانة عادي، ربنا طيب. وبعدين لا مش هينفع، خلي بالك. فبيقول أنا بقول لكم وأنا غايب المرة دي لو جيت لا أشفق. إذ أنتم تطلبون برهان المسيح المتكلم فيا. وابتدوا يشككوا فيه هو، قالوا ده تبع المسيح ولا لا. الذي ليس ضعيفا لكم بل قوي فيكم. يعني انتوا كل ده مش شايفين المسيح فيا؟ وبيقول عن نفسه وقالها في الإصحاح اللي قبله، قال لهم علامات الرسولية بانت قدامكم بصبر في عجائب وآيات كتيرة. يعني أنا مش أقل من الرسل وإن كنت أنا ما انفعش رسول. قال كده، قال برهان المسيح المتكلم فيه لأنه وإن كان قد صلب من ضعف لكنه حي بقوة الله. يعني دايما المسيح مصلوب وقائم، وكل خادم مصلوب وقائم. كل خادم فينا صادق في حياته لازم تلاقي وجه الصليب في حياته ووجه القيامة في حياته، وجه الحزن في حياته ووجه الفرح، وجه التعب ووجه النجاح والانتصار. نحن أيضا ضعفاء فيه لكننا سنحيا معه بقوة الله من جهتكم. جربوا أنفسكم، هي دي آية السنة دي. جربوا أنفسكم هل أنتم في الإيمان؟ امتحنوا أنفسكم. يبقى بيقولها مرتين وبطريقتين. جرب نفسك، امتحن نفسك. أنت أكتر واحد تقدر تحكم على نفسك. وزي ما قالها في حتة تاني لو حكمنا على أنفسنا لما حكم علينا، بس احكموا حكما عادلا. يبقى تدريب السنة دي أحبائي إن الواحد طول الوقت يفحص نفسه. أنا ينفع أدخل السماء ولا لا؟ أنا مقبول ولا مرفوض؟ إحنا مش عاوزين امتياز ولا جيد جدا ولا جيد، أنا عاوزين مقبول. لأن بدل مقبول في إيه؟ في مرفوض. هيقولها دلوقتي. طبعا مفروض نحلم نبقى امتياز يعني، لكن لدرجة انك كل اللي انت بتقول له يا رب اقبلني، طيب نعمل زي اللص اليمين، افتكرني اذكرني يا رب. فهنا بيقول امتحنوا أنفسكم أم لستم تعرفون أنفسكم أن يسوع المسيح هو فيكم إن لم تكونوا مرفوضين. يعني لو أنت مقبول المسيح يبان عليك. وده هشرحه دلوقتي يعني إيه امتحن نفسي، وده هنفضل نشرحها طول السنة عشان برضو إيه نفهمها كويس. لكني أرجو أنكم ستعرفون أننا نحن لسنا مرفوضين. يا بختك يا بولس متأكد أنك مش مرفوض. كلم بثقة. قال بكرة تعرفوا أن احنا مش مرفوضين. لأن هما بيتهموا بولس ورجالته. مين قال أن انتوا رسل؟ مين قال أن انتوا تبع الرسل؟ قال هتعرفوا. أصلي إلى الله أنكم لا تعملون شيئا رديا ليس لكي نظهر نحن مزكين. يعني اوعوا تفتكروا ان انا عاوز اصلحكم عشان انا ابان ان انا غيرت في الناس. بولس بيقول كده. لا، انا خايف عليكم انتم. بل لكي تصنعوا انتم حسنا ونكون نحن كاننا مرفوضون. مره ذهبي الفم كان قريب قوي للقديس بولس ويحب كلامه. قال للشعب في القسطنطينيه، قال لهم انا مستعد ان ولا واحد فيكم يحبني، وهفضل اوجعكم بالكلام لغايه ما تكرهوني، بس أنا هاين عليا تدخلوا السماء وتكرهوني ولا تحبوني وتضيعوا السماء. فمين يقصد إيه؟ يعني
عاوز يحوش نفسه عن اللوم والتوبيخ، وبيقول لا، هأذيكم لو قعدت طبطب على طول، إنما هقول كلام شديد عشانكم. كان ذهبي اللي فهم اللي بيقول كده، ما تخافوش مننا على قد. لكن اللي أنا أقصده الآباء المخلصين دول، قديس بولس ولا ذهبي الفم، من حبهم في عيالهم ساعات النبرة تعلى. خلينا احنا بقى نعلي النبرة دي جوانا. شد على نفسك، خليك السنة دي شديد مع نفسك، ما تدلعش نفسك، ما تقعدش تطبطب بقى زي السنين اللي فاتت. رحمته واسعة، هو طيب قوي، باله طويل، أيوة، بس أنت بتستهين بلطف الله وإمهاله وطول أناته، غير عالم أن لطف الله إنما يقتدك إلى التوبة. ابتدي بمعنى الرفض الأول. جربوا أنفسكم، هل أنتم في الإيمان؟ امتحنوا أنفسكم، أم لستم تعرفون أنفسكم أن يسوع المسيح هو فيكم إن لم تكونوا مرفوضين. يعني إيه الرفض؟ الحقيقة معنى الرفض ده أنا اكتشفت إن الكنيسة بتحطه قدامنا كتير قوي وإحنا مش مركزين. يعني اللي بيصلي نص الليل، موضوع العذارى الحكيمات والجاهلات ده، بيقول أديك شفت أهو، في ناس كانت فاكرة نفسها ناجحة وطلعت مرفوضة. ما تخاف بقى، ما تركز أحسن، لأن دول عذارى كانوا فاكرين نفسهم مستعدين، طلعوا جاهلات. الثلاث عبيد اللي جابهم وداهم أمناء ورجع يحاسبهم وزنات. الثالث كان فاكر نفسه لما دفن الوزن عمل اللي عليه، قال له أيها العبد الشرير والكسلان، من فمك أدينك، بتقول لي خفت مني وتدفن الوزنة؟ طب كنت حطيتها عند الصيارف. لا، أنت بتضحك على نفسك. معنى الرفض يبان في حياة، حكايات كتير سمعناها وعارفينها. عيسو ده مين؟ عيسو ده أبوه إسحاق، قديس عظيم جدا شبه المسيح، وجده إبراهيم خليل الله، وعيسو مرفوض. شاول الملك ده مين؟ ده أول ملك ممسوح. أبو الروحي مين؟ صمويل النبي. فيش في التاريخ عظيم، كاهن عظيم زي صمويل وهلك. يهوذا ده مين؟ ده واحد من 12 اللي اتمتعوا بالمسيح وعمل معجزات وعاش معاه وشافوا بدل اليوم 3 سنين يمكن، وبعدين اترفض. لا، يبقى الواحد لازم يخاف. امتحنوا أنفسكم لحسن نطلع زي العينة دي. ودي اتقالت نفس كلمة الرفض استخدمها بولس على عيسو لما قال إنكم تعلمون أيضا بعد ذلك لما أراد أن يرث البركة على عيسو رفض. لما عيسو دخل متأخر يحايل أبو إسحاق ويقول له أما بقيت لي بركة، وكان بيبكي، قال له لا، ما خلاص أغلق الباب، توليت، أنت تأخرت، أنت ما مشيتش كويس، أنت بايع البركة من زمان بطبع عدس، أنت ما بتصليش خالص، أنت مش واخدها جد. أخوك هيتأدب على الكذب بتاعه، بس كان بيجري على خلاصه، أنت عمرك ما جريت على خلاصك. فبيقول لم يجد للتوبة مكانا، مقصود بها بعد العمر ده ما فيش مكان للتوبة، مع أنه طلبها بدموع. كلمة مرفوض كانت شغلة بولس، قال عن نفسه أقمع جسدي وأستعبده حتى بعدما كرست للآخرين. زي واحد يقول ده أنا خدمت ربنا كتير، هو ينفع أطلع مرفوض؟ ينفع؟ ما يهوذا خدم، حاسب برضه، لا أصير أنا نفسي مرفوضا. كلام ناشف شوية، معلش هنطلع بحل دلوقتي، بس امتحنوا أنفسكم، جربوا أنفسكم، هل أنتم في الإيمان؟ هحط 5 مقاييس ونشتغل عليهم طول السنة، فيعني لو ما فهمتهمش كفاية هنحكيهم بالتفصيل. أول مقياس حطه القديس بولس الخطايا. كون الخطايا مستمرة زي ما هي، دي علامة وحشة، دي علامة ان التوبة مش جاد. يعني كونك لسه بتكره شخص، انت مش عارف المسيح قال ايه. كونك لسه مستمر في نظرات وحشة ومستسلم، انت مش عارف انه ده محسوب زنا. كونك لسه عصبي وبتقول ده طبعي، طب خلاص العصبيين مش هيدخلوا السم. فانت ازاي مستمر في الخطية؟ لما قال انا مش مصدق ان لسه وسطيكوا خصومات ومحاسدات وسخطات وتحزبات ومذمات ونميمات وتكبرات، لان هو اتكلم في الحاجات دي كتير وكان بيعالجها.
فاستمرار الخطايا دي ده مقياس يقول انك مرفوض. يبقى اول مقياس يا احبائي الاستمرار في الخطيه. احنا اتعودنا نغلط ونعترف ونغلط ونعترف وخلاص. على فكرة مش ده القصد، ما كانش ربنا قصد كده. قال يا محب الرب ابغضوا الشر. طب اعمل حاجة، طب قاوم، طب اقف للغلط بأي طريقة، طب اهرب، طب. لكن هتفضل تغلط تغلط تغلط؟ لا، اوعى تصدق ان ده هيبقى مقبول كده بعد شوية. ما تنسوش ان الشعب اليهودي غلط في الأول كذا مرة، اعترضوا على موسى كذا مرة، ما كانوش مصدقين، ربنا طول باله. عدوا البحر وشافوا بعينيهم المعجزة، بعدين اتذمروا تاني، طول باله. وبعدين نزل المن، اعترضوا تاني. مي، جت المي، اعترضوا تاني، عاوزين لحم، نزلت اللحم. فضلوا بقى كل شوية يتذمروا. النتيجة كانت ايه؟ رفض. هذا الشعب ليس شعبا مختارا إنما شعبا مرفوضا. الإنجيل قال لنا كده، رفضوا. مع أن في الأول دول ولاد إبراهيم، بس طالما ما تابوش مع كل الفرص اللي خدوها كانت النتيجة هلاك. عشان كده يقول هذه الأمور كتبت لإنذارنا. ليه؟ دول كأنهم اتعمدوا لموسى في السحابة والبحر، وكأنهم اتناولوا في المن، وكأنهم خدوا الروح القدس في المية. يعني خدوا حاجات زينا، حاجات حلوة قوي، بس بسبب التذمر النتيجة ما كانتش حلوة. بنيجي في نص الليل نقول كمان إن قال ذلك العبد في قلبه سيدي يبطئ قدومه، ويبدأ أضرب الغلمان والجواري، يأكل ويشرب ويسكر، يأتي سيد ذلك العبد في يوم لا ينتظر، بساعة لا يعرفها، يشق يجعل نصيبه مع الخائنين. يبقى لو الواحد فضل يستبعد النهاية، انتوا عارفين ان النهاية بتيجي من غير ميعاد. والسنة دي ودعنا ناس كتير بشكل شباب وناس منتصف العمر وخدام قديسين وكله فجأة. طب وبعدين مش الحكاية واضحة ولا ايه؟ طب هتستمر في الخطايا وانت شايف اللي بيحصل ده كله؟ يبقى المقياس الأول، هل في تغيير؟ هل في خطايا راحت؟ هل في نمو روحي بجد؟ في طبع اتغير؟ وده الدليل الوحيد انك تكون مقبول. المقياس الثاني لما قالها بولس عن نفسه برهان المسيح فيا، او احنا مش مرفوضين. يعني ايه برهان المسيح فيك؟ في دليل شخصي، في مقياس داخلي يقيس انت مع ربنا بجد وماشي في سكة السماء ولا لا، ماشي صح ولا غلط. وشبهها وقال المسيح في صلب وفي قيامة، في ضعف وفي قوة. هل الصليب والقيامة في حياتك ولا ده وقت البصخة وعيد القيامة؟ الصليب والقيامة يعني انت بتتعب من أجل الملكوت، انت بتتعب في صيامك، في صلاتك، في خدمتك، انت بتتعب عشان ما تغلطش، ده اسمه صليب. انت بتفرح، بتتعزى، بتدوق لذة السماء، ما ده القيامة. انت بتدوق الانتصار، نعمة ربنا اللي بتشتغل معاك، يبقى انت ماشي صح. ده برهان المسيح فيك ان في صليب وقيامة. كمان برهان المسيح فيك معناه المسيح باين عليك. هل الناس بتتأثر بيك؟ بيشوفوا فيك حاجة مختلفة؟ بيحبوا ربنا الحلو اللي انت تمثله، مش انت فيك روح المسيح؟ طب ما ده مقياس تاني. إن لم تكونوا مرفوضين يبقى المسيح باين، يبقى امتحنوا أنفسكم. كمان امتحان ثالث أو نفس المعنى، هل قلبك ده أنت مشغول ينضف ولا الموضوع مش شغلك؟ نقاوة الهدف نفسه، إنك عاوز بس الناس كلها تعرف ربنا. ما هو اللي يقرب من ربنا يبقى عاوز حاجتين: يجهز نفسه لربنا قلبه، ويجيب أكبر عدد من الناس يفرح بهم ربنا. مفيش حاجة تانية تشغله ولا حاجة تانية تاكل عقله غير دول، نقاوة قلبه وخلاص اللي حواليه. هل الموضوع ده شغلك ولا ده على الهامش لسه وسط مشغوليات الإنجازات والعيال والشغل والفلوس والشكل والأكل عشان كده بيقول أرجو أنكم تعرفوا أن احنا لسنا مرفوضين. عارفين ليه بيقولها بثقة؟ لأن بولس ما كانش فعلا شغله في حياته
غير خلاص الناس ونقاوة قلب. فبيقول هتعرفوا ان احنا مش مرفوضين، لان مش عاوز حاجة غير كده. متأكد من ضميره هو انه لا عاوز مركز ولا عاوز فلوس ولا عاوز كرامة ولا. المقياس الثالث، المقياس الثالث انا سميته خوف الله. احنا محتاجين نرجع خوف ربنا شوية اكتر. عشان كده بولس استخدم لغة فيها تخويف. قال لهم انا جاي لكم المرة الثالثة والمرة دي مش هأشفق. هو بيعمل كده في عياله ليه؟ ده بيموت فيهم على فكرة، يحبهم جدا، بس هو مستعد يشد عليهم ولا يقفوش قدام المسيح في الآخر وهم مش جاهزين. أنا بستغرب تبقى أم شايفة عيالها ماشية غلط وساكتة، عارفة يعني إيه ممكن يهلكوا؟ أنت هتقبلي إن هم يهلكوا؟ اعملي أي حاجة، اتكلموا، ما تسكتوش، الناس بتضيع. لو أنتوا بتحبوا الناس وشايفين الحكاية واضحة، أنت ساكت إزاي؟ تقول هخوفهم؟ يعني خوفهم طبعا، هو احنا بنضحك عليهم؟ ما هو فعلا في حاجة تخوف. فهنا لما بيقول أنا لن أشفق، هو رفع درجة التخويف، بس احنا محتاجين نخاف ربنا. رأس الحكمة مخافة الله. عشان تبتدي طريق السما صح لازم الخوف يزيد في قلبك، لازم تخاف انك ما توصلش السما، لازم تخاف. وأنواع الخوف كتير. تخاف من كلمة ربنا، كلمة ربنا دي هتحكم علينا. محدش فينا هيجي على السما يقول ما كنتش أعرف، لا أنا سمعت وعظات كنت عارف، والآية دي مش غريبة عليا، على باب السما هبقى عارف عملتها ولا ما عملتهاش. طب ما تخاف عشان عملتها. خوف الدينونة، إنك تقف قدام الديان العادل، طب هتقول إيه؟ خوف العثرة. النهاردة المسيحيين تصرفاتهم مخجلة، مش خايفين يتسألوا عن الناس اللي بتشوفهم ويشوفوا العمايل اللي بيعملوها، وبدل ما يمجدوا مسيحنا القدوس يغلطوا فيه. ازاي الناس دي ما عندهاش خوف؟ خوف الوصية، كل وصية تخوف. ليه؟ لأنك مطالب به، لأن ربنا يسوع قال اللي يحبني يحافظ على وصاياي، فالوصية بتطلعك مش بتحبه. إذا ده مقياس تاني. امتحنوا أنفسكم، يعني كل شوية تقيس نفسك، تقيس نفسك على الخوف، تقيس نفسك المسيح باين عليك ولا لا، تقيس نفسك على الخطايا بتقل ولا بتزيد. مقياس آخر، المقياس الرابع الإيمان. لأنه بيقول إيه؟ بصوا، جربوا أنفسكم هل أنتم في الإيمان، امتحنوا أنفسكم. دي الآية اللي هتحفظوها وتقولوها كل يوم السنة دي. هل أنتم في الإيمان؟ حط مقياس آخر اسمه الإيمان. أقدر أقيس نفسي عليه طبعا، ما هو بدون إيمان لا يمكن إرضائه. الإيمان ده ضروري، من آمن خلص، من آمن واعتمد خلص، فالإيمان ضروري. طب الإيمان ده ينفع يتقاس؟ طبعا الإيمان بيتقاس. روح بقى ذاكر عبرانيين 11 وهنحفظها السنة دي بنعمة ربنا. بالإيمان قدم. إيه نوع اللي أنت بتقدمه لربنا؟ قدم دي جت على الأقل مرتين في عبرانيين 11. هابيل قدم ذبيحة أفضل، وإبراهيم قدم اسحاق. أنت قدمت إيه؟ ده أنت بتيجي في العشور وتفكر قدمت إيه من وقتك، من صحتك، من حاسب. لو في إيمان حقيقي هتقدم وتقدم كتير. بالإيمان أطاع. طب ما احنا عارفين الوصية، إبراهيم أطاع، ساب العالم كله. أطاع دي اتكررت برضو في عبرانيين 11. بالإيمان تغرب. هل أنت عايش في الدنيا دي غريب ومبسوط إن الناس تقول عليك إنك غريب؟ وماله، كل القديسين كانوا غرب، المسيح كان غريب. أنت ليه لازم تبقى شبه الناس؟ بالعكس، الإيمان يخليك غريب. إلى أي درجة أنت غريب؟ غريب بالمعنى الحلو، غريب لأنك وديع، مش فارق معاك الفلوس، طيب قوي، متسامح، خدوم، ما بتخافش. بالإيمان ترك. وتركت قالت برضو كذا مرة، موسى ترك غير خائف من أمر الملك. إزاي يا موسى تقف قدام فرعون وتركت العز ده كله، مكانتك كفرعون؟ كل ده إيمان. وإبراهيم ترك كل شيء، أهله وعشيرته. بالإيمان رفض، أبى أن يدعى ابنة فرعون. هل إيمانك يخليك ترفض غلط؟ على رقبتك، على جثتك.
هو ده الإيمان، إنك هترفض حتى إنك تاكل فطاري زي دانيال رفض، أو إنك تسجد لإله آخر، أو إنك تبطل تصلي حتى لو فيها موت. بالإيمان فضل، يقول مفضلا بالأحرى أن يذل، تفضل إنك تتذل مع ربنا ولا تتمتعش بالدنيا. كل ده كلام يوزن الإيمان. جربوا أنفسكم هل أنتم في الإيمان؟ الإيمان له امتحان، كويستشنير كده 1 2 3 4 تاخد كام في الإيمان. آخر مقياس الهدف أو الرسالة. جربوا أنفسكم هل أنتم في الإيمان، امتحنوا أنفسكم. رسالتك في الحياة إيه؟ ابتدت تبان؟ طيب ابتدى هدفك يبان ولا لسه عايش زي الناس؟ إذا كان المسيح فيك ما ينفعش تبقى عايش بس، مفيش حاجة اسمها كده. أنت نور للعالم، أنت ملح للأرض، أنت ريحة المسيح. ولا يوقدون سراجا ويضعونه تحت مكيال. مين مستفيد من وجودك؟ مين بتأثر في حياته؟ كم واحد؟ وتأثير حلو. لأنه ده امتحن نفسك، لا تكون عايش لنفسك بعد ده كله، تبقى مش مسيح، تبقى مش رايح السماء. لأن اللي رايحين السماء دول اللي شبه المسيح، دول اللي عملوا الدور اللي المسيح عاوزه منهم. إنكار النفس يخليك تلغي طموحك الشخصي وتركز على غرض المسيح منك. يا رب ماذا تريد أن أفعل؟ دي علامة إنك مقبول، إنك دايما مشغول عاوزني أعمل إيه، مش أنا عاوز أعمل إيه. مقياس الرسالة ده يخليك كل مدى الهدف واضح، إنك عايش من أجل المسيح، من أجل خلاص الناس، من أجل نقاوة قلبك. ما فيش حاجة شغلك غير كده. يقول تغيروا عن شكلكم بتجديد أذهانكم لتختبروا ما هي إرادة الله. يعني السؤال ده له إجابة، هو عاوز منك إيه؟ الإجابة جاهزة عنده، بس أنت مش جاهز تسمعها لأنك مشغول، لأنك مش مركز. امتحنوا أنفسكم هل أنتم في الإيمان. المسيحي بيبقى عنده رسالة واضحة ومركز فيها، وده دليل المقياس. ألخص اللي قلته أحبائي: امتحنوا أنفسكم. ليها 5 مقاييس أساسية هنشتغل عليها لو لينا عمر السنة دي، عشان ما نجيش على باب السماء نفاجأ إن احنا مش جاهزين للسماء. وانتوا كلكم عارفين زمان يقولوا اللي كان يحل امتحانات كتير يقولوا عليه طالب شاطر. ليه؟ حل امتحانات كتير فعرف مستواه، فلما يجي يدخل على الامتحان ما هو ده شبه اللي حله قبل كده، فمتوقع ايه؟ هينجح. لكن اللي بيحل الامتحان لأول مرة ده احتمال كبير ما ينجحش. احنا بقى امتحنوا أنفسكم، معناها يلا نحل امتحانات اهي لسه في ايدينا الحكاية. يعني لو سقطت النهاردة ملحوقة، هتيجي تقول سامحنا يا رب وتتوب وتختشي وتذاكر، يعني تعمل حاجة. لكن لو خلص العمر مش ملحوقة، مفيش ملاحق. يعني دلوقتي الملاحق شغالة كل يوم. امتحنوا أنفسكم. الامتحان الأولاني الخطايا عموما والتغيير، في تغيير، في خطايا وقفت. الامتحان الثاني المسيح فيك، في نعمة باينة عليك، في أي حد لقى فرق في حياتك، برهان المسيح فيا. الامتحان الثالث أو المقياس الثالث الخوف، ابتديت تخاف أكتر عشان تبقى حكيم أكتر. المقياس الرابع الإيمان، هل إيمانك باين في قراراتك، ثقتك في ربنا منعكس على كل حاجة في حياتك. المقياس الأخير هدفك ورسالتك، هل ابتديت تفهم ربنا لسه ما خدكش ليه؟ أخطيت في التعبير، لسه سايبك في الدنيا ليه؟ أكيد في حاجة ليها معنى ليك وللي حواليك. لإلهنا كل مجد وكرامة.